السلام عليكم اخوان، كما كتلاحظوا هاد القهوة درنا فيها هاد المجمط. كما كتلاحظوا هاد المجمط كيركب واحد الكولا كتكون ضد الحراره، يعني ما يمكنش يركب شي كولا من ما تكونش عندها شي جوده عالية. كما كتلاحظوا هاد المجمط خدمناه في هاد القهوة بواحد باكيط ديال la musique اللي ال joint ديالو 5 مليم. حاولنا ما امكن نخليو واحد ما بين المجماط والمجماط، خدمنا قاطع ومقطوع كما كتلاحظوا في الفيديو. هاد المجماط الشوفه ديالو، يعني اللون ديالو كيتبدل، يعني كل واحد المدة ديال الايام اللي كيبدا كينشف كيتبدل اللون ديالو، كيرجع اللون ديالو الحقيقي. دابا اللون ديالو كيتبدل مع الخدمة وداكشي، مع كنفزكوه شوية في الماء كيتبدل اللون ديالو. مع هاد الكولا كتعطي فيه واحد شوية ديال، كتعطي فيه واحد المادة كيتبدل اللون ديالو وكيرجع اللون ديالو الحقيقي. حتى كدوز تقريبا واحد الشهر، واحد 30 يوم، عاد كيرجع اللون الحقيقي ديالو. مع دابا ملي كنبغيو نديرو ليه mastic كنرشوه، نحاولو كنرشوه بالماء مزيان وكنديرو ليه ال mastic ديالو، ال joint ديالو كيعمر. ملي كيعمر عاوتاني كيتغلق وكيبدا كينشف، كيعطينا اللون ديالو. ربما الا تابعتو في القناة ديالي غتلقاو ال finition ديال هاد المجماط، حاولنا فينيناه ونحنا الفيديو ديالو الاخر، يعني كينشف كيرجع اللون ديالو الحقيقي. كما كتلاحظوا هاد المجماط الحلاوة ديالو، يعني كيعطي واحد البرودة في وقت الحرارة، ملي كتكون شي حرارة بزايد كيعطي واحد البرودة للمكان اللي كيكون، مثلا شي صالون ولا المهم هكا شي صالون في الدار ولا اي مكان كيكون فيه هاد المجماط كيعطي واحد البرودة. ملي كتكون الحرارة كيعطي واحد البرودة، لحقاش هو من الطين هاد المجماط، يعني من الطين. كما كتلاحظوا في الفيديو حنا حاولنا نخدمو بمشطه، ما يمكنش غتخدمو بالوحدة. الاغلبية دابا ديال الناس والاغلبيه الحرفيين كيخدموا بالبياسه. تخدم بالبياسه يعني بزاف، الا كانت عندك مثلا 50 متر ولا 60 متر يعني غتعطل. كتحاول ما امكن الحيط يعني كتقادو مزيان، ما كتخليش فيه تقابي بزاف، يعني قد ما حاولتي ريقلتي الحيط مزيان وكان مريقل. مرة ملي كتبدا خدام كضرب واحد 6 صفوفات 8 صفوفات، كتحط واحد الريقله فوق منهم وكتخبطها، حيت داك المجماط كتكرر كتنقي كما كتشوف في الفيديو كتنقي.